الذي أنزل من عند النور على قلب النور. فالقرآن نور والله نور وحبيبنا صلى الله عليه وسلم نور. وصدق من قال من أراد الدنيا فعليه بالقرآن ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. العلم القرآني القارئ الشيخ هشام خليل السناوي المقيم بالعزازي مركز فاقوس بمحافظة الشرقية، سائلين الحق له التوفيق ولي ولحضراتكم حسن الاستماع، فليتفضل مشكورا من المولى مأجورا بإذن الله. جمال القرون وانا فتحت هجرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا
هل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا وهل أتاك
حبيبي فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم الصالحات وقليل ما هم وظن داود أننا فتناه
وظن داود أنما فتناه فاستغفر سبيل الله
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالحشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان ولقد فتنا سليمان لقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا وألقينا على كرسيه جسدا وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص والشياطين كل
فمن أو أمسك بغير حساب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص أشكر للعلم القرآني الشيخ هشام خليل السناوي المقيم بالعزازي مركز فاقوس في الشرقية على هذه التلاوة القرآنية المباركة، تكريم هذه الشخصية التي عرفت بالأدب والخلق الكريم الذي ما سمعنا عنه إلا كل خير وما عرفناه إلا على خير. حج إبراهيم مصطفى الجخة سائلا الله في عليائه أن يجعل مرضه في ميزان حسناته وأن يكرمه بكرامة القرآن وأن يجعل مسواه الجنان برفقة سيد الرجال محمد. أشكر باسم عموم أسر وعائلات الجخة الكرام وباسم الأخ الحبيب الشيخ صبري عبد القادر راشد في ليلة تكريمه لأبيه بعد أبيه، لعموم مشارك العزاء في هذه الليلة المباركة سادة علماء مشيخة الأزهر ووزارة الأوقاف وعمد ومشايخ المنطقة، النس الطاهر عموم آل هليل بقرية كياد مركز فاقوس بالشرقية، وعموم من جاء مشاركا العزاء لعموم أسر وعائلات الجخة الأقرمين. ما هي إلا لحظات ويرفع لآذان العشاء، بعدها مباشرة نلتقي بالعلم القرآني الشيخ محمد الحسيني سيد أحمد إلى أن يأذن الله برفع آذان العشاء. نترككم في رعاية الله وأمنه وشكر الله لكم جميعا.